السلام عليكم. اليوم رانا في محل سطاوالي. محل سطاوالي راهو en face محطة المسافرين. كاين training جديد دخل المحلات كامل كيما هاك في الديور، les pointures كامل فيه من 39 حتى ل 44. 43. كاين 43، كاين 44، حاجة في المليح. training في جميع المحلات وال prix تاعو قوة. هذا في الديور، ال prix تاع training هذا كامل باذن الله ما تلقاوهش. شوف ال motif cuir، غلطه لا اللصقه ما كانش. هذا في البرادا تاع وقتو، تاع وقتو. مشي رجعوا ليه، رجعنا وحدي، مشي ليه، روحي برك، روحي دوك نجي. هكا couleur deuxième، هذه في ال marron، هذه في ال clair، حاجة ما شاء الله. هكا في المليح training قوه. training هذا كامل كامل 240، 240، 240 prix ما شاء الله. شوف اللصقه ما كانش خلاص، غلطه لا غلطه ما فيهش. كاين في البرادا ثاني مليحة بزاف، deuxième couleur تاعها حنا الشيخه. هكا هكا training هذا كامل 240، 240، 240. هذا motif deuxième كيتبان bien برزال. هاي مليحة مليحة. مليحة. هاد البضاعة متوفرة في جميع المحلات. ال prix 240، كاينة من 39 43، كاينة من 40 44. هاك ايوا جا ال training تاعك اسلام. مفرطة شتاء. هذه هي اللي تلبسها ان شاء الله، يعني لازم تلبس وحده. زيد لنا ولا انا تاخذ رايي، ننصحك تدي هذه خير. انا كنت تبعني ننصحك تدي هذه. هذه لبسها محمد باه. عندك مال تلبس هذه مع القميص الجمعة. كمل كمل. les motifs هذو كامل راهم متوفرين في جميع المحلات. ال prix 240، 240. هكا c'est bon مازال. قامنا les motifs الاخرين برك. هكا زيدنا ال Louis Vuitton، كاين ثاني Louis Vuitton ما شاء الله. هذا يجي في ال plat، style في ال plat فيه des couleurs. هكا Louis Vuitton في المليح لا صراحة. كاين ال motif ثاني هذا، هذو كامل كامل 240. لا تزيدو فوت. كاين هذا ثاني هكا ديور. عطيني 44 تاعو، هذا مكانه.